السياحة من أقدم وأهم القطاعات في العالم، وضيفنا النهاردة بيدير واحدة من أنجح الشركات السياحة المصرية. محسن حافظ Managing Partner Golden Tours وفاوندر of GT Events. هاي محسن. هاي ازيك؟ عايزين نسمع منك الهيستوري العريق ده بدأ ازاي والشركة بدأت ازاي؟ هو احنا we're family business. My grandmother started the company من 50 سنة 1974 وبدأت الشركة كشركة سياحة full fledged travel services بتعمل كل الخدمات السياحية. وبعد كده بعد كذا سنة دخلت أكتر في حتة البريميوم حج وعمرة trips يعني. And then بعد سنين my mother joined the company وابتدت تفوكس اكتر في برضو السيرفيسز التانية وفي الحج والعمرة طبعا. وانا I joined the company as the third generation بقى. I chose to ان انا على الفوكس في اول سنين في الشغل في كل حاجة الا الحج والعمرة. Your turn. اوكي، اديني السؤال. طيب، الترافل اندستري بتتأثر جامد من global events. How do you ensure استدامة البيزنس في circumstances زي كورونا مثلا أو any big events بتأثر عليكم؟ بصي طبعا اللي بيشتغل في مجال السياحة definitely لازم يبقى فاهم ان هي فيها ups and downs جامدة جدا. ف it's all about how يعني long can you survive في المشاكل. يعني انت اي مشكلة بتحصل، حرب، كورونا، طيارة يحصل فيها حاجة، مطارات يحصل فيها مشاكل، كل حاجة بتدروب داون جامد جدا يعني. ف it's very challenging طبعا، بس برضو يعني لازم تتعاملي، يعني لازم تتعاملي to survive لغاية لما الأزمة بتعدي، وفي الآخر كل حاجة بتعدي. اوكي، نمبر 3. ايه التحديات اللي بتواجه شركات السياحة دلوقتي؟ انك خلاص يعني العالم كله رايح ناحية الديجيتال. بس do you guys have any way of overcoming that أو ماشيين مع الموجة دي؟ definitely احنا بقالنا فترة شغالين على موبايل اب. it's a new idea يعني طلعناها بقالنا كتير قوي شغالين على الفكرة ان احنا نلاقي الفكرة المظبوطة. we're gonna launch it very soon. يعني فيها services كتير قوي ناقصة والناس محتاجاها انها تبقى كلها all under one app، والناس تقدر تحجز سواء الناس في مصر او ناس جايين من بره مصر لمصر. عايزين نسمع اكتر بقى عن ال future plans. trying always برضو to find new solutions نسهل بيها الدنيا على الكلاينتس بتاعتنا. Actually Alter يعني which is part of value is one of the things that اللي بتسهل ال payments وتدي option installments للكلاينتس. بنعمل نوعية packages جديدة that we link مثلا العمرة مع، بما ان السياحة في السعودية دلوقتي it's booming، فممكن حد يطلع يعمل عمرة and then يروح جدة يعمل shopping أو يروح الرياض to enjoy الاكتيفيتيز الجديدة كلها اللي هناك. فبنحاول نطلع برضو أفكار جديدة mainly يعني اللي بنعمله عامة الفترة الجاية يعني.